مرحبا بكم. سلام لكم. العربية والعبرية لغتان شقيقتان. سنتعلم اليوم كلمات جديدة باللغة العبرية تتشابه مع اللغة العربية. أعضاء الجسم: أذن، أذن، فم، فم، مخ، مخ، يد، يد، عين، عين، رأس، رأس، إصبع، إصبع. العيلة: أب، أبا، أم، إما، أخ، أخ، أخت، أخت. عالم الحيوانات: ذئب، ذئب، ذبابة، ذبوب، ذنب، ذنب، كلب، كلب، فيل، فيل، نمر، نمر، حمار، حمار. مجال البناء: سلم، سلم، بنيان، بنيان، بيت، بيت، مهندس، مهندس، جسر، جسر، جدار، جدار. فواكه وخضروات: تفاحة، تفاح، مشمش، مشمش، توت، توت، ثوم، شوم، بطيخ، أبطيخ، بصل، بصل، الرمان، رمان،